أهلا وسهلا بكم أعزائي الفيلمرز عشاق السينما في كل مكان في فيديو جديد من فيلمر. اليوم أيضا قهوة فيلمر بس قهوة مختلفة لأنه عندنا فيلم رائع للتو نزل في صالات السينما، فاخترنا أنه إحنا نستضيف أبطاله ونتكلم معاكم في تشامبيونز. فيلم تشامبيونز يا أصدقاء يتكلم عن مدرب كرة قدم عنده مبادئ خاطئة لكنه يعيش تجربة ويقابل ناس يغيروه للأبد. عشان تكون اليوم القهوة مثرية جبت لكم الأبطال ياسر السقاف أهلا وسهلا، فاطمة بنوي أهلا وسهلا بكم في استوديو فيلمر المتواضع، نورتوني. أهلا فيلمر، أهلا فيلمرز كلهم. رأي يا أخي أنا أحتاج قهوة. جيتني على الجرح دحين تنزل لك احلى قهوه. الان حنجيب قهوتنا ونجيب طاولتنا ونقعد نتكلم بعمق عن تشامبيونز. ليتس جو. اسمك؟ ما دخل. مالي دخل؟ نقول الحمام. تفضل. بعدين تروح. اسألني دحين. خالد أنت أناني وسطحي وجاهل. أول شيء أحب أبارك لكم صدور الفيلم في صالات السينما. كنت أقول للعيال أول ما شفنا الفيلم هذا الفيلم اللي نحتاجه، الفيلم الصحيح في الوقت الصحيح. فألف مبروك حقيقي فاطمة، ألف مبروك ياسر. الله يبارك فيك. طبعا فاطمة أدت دور عظيم في هذا الفيلم. يعني لا بس ترى الدور حقها مو، أنا ما أتكلم على اللي شفتوه في الكاميرا، أنا أتكلم على خلف الكواليس. دور عظيم مع الأطفال حقيقة، يعني كانت إضافة جميلة جدا. وهذا أول فيلم طويل لي، فأنا سعيد بهذا الكوكب من الأبطال ومنهم طبعا البطلة العظيمة فاطمة. والله كيف أنا أمهد لها الانترفيو عشان تمدحني حقيقي صعب عليك. يعني I'm speechless. أنا قلت أقفل الموضوع من أيوة البداية. خلاص من أولها. أوكي دقيقة taking notes one. أوكي وبراء أنت واحد من يعني صراحة عشان دقيقة لا هو دحين صعب علي أنا المهم. لا واحد من اللي نفتخر فيهم شبابنا اللي صراحة يعني يمكن فتح الباب بشمس المعارف. شكرا جزيلا. وهذا إن دل فيدل على إنه نحن عندنا النجوم الحقيقيين اللي نحن ممكن نبني عليهم هذه الصناعة إن شاء الله. صح. خلاص كده قفلت عليكم. خلاص يا جماعة قفل الكاميرات كله تمام. قهوة بس سريعا، بس القهوة مرة لذيذة. صح بس أبغى بس إيش إني أتهنى بالقهوة. عندك مسؤولية دحين تقولي لنا قديش ياسر ممثل عظيم. والله يعني أنا أخلي المشاهدين إنه يحكموا على هذا الشيء. يعني من جد أنت قمت بالفيلم من بدايته لآخره وشلتنا معك. والله يعني أنا I think دائما إحنا لما أي ممثل لما يبحث عن عمل ما يبحث بس عن القصة أو المخرج أو الممثلين أو هذا، يبحث عن أعضاء مرة مهمين اللي حيكونوا العمود الفقري حق العمل. لو هدول موجودين فأنت تقدر تثق إنه من البداية للآخر حتى لما تطيح تقدر تطلع. سواء على شيء مهني يعني في المهنة حقت التمثيل أو بصفة شخصية أنت وأنت أون سيت، لأنه ساعات طويلة بتقضيها وفي الآخر بتكون عائلة. جميل. بالحديث عن الاختيار وأتكلم عن اختياركم لأدواركم في الفيلم. حكيني ياسر عن دورك وقولوا لي ليش اخترت الدور ده؟ ليش هذا ترى سؤال مهم عندنا في الفيلم فلازم تجاوب عليه. اوكي طيب خليني اتكلم عن الدور كيف جاء اصلا. انا كلموني قالوا لي في كاستنج للفيلم والمخرج شاف بعض الكاركترز، هذا اللي حكوني هو يعني، وشاف بعض الكاركترز وشورت ليستد 3 اسماء واحد منهم انت. لما رحت قابلت المخرج اول ما دخلت المخرج قاعد يطالع يستمع، قعدت اتكلم معاه وانا في بالي انه يعني انا ابغى اسوي فيلم طويل ولكن انا خايف من الريميك. حسيت كده من الحديث معاه انه متحمس الرجال ويبغى يسوي ويعمل وهو جاي هنا عشان يعني يسوي احسن من الريميك الاصلي او احسن من الموفي الاصلي كريميك. حسيت بحماسه، حبيت المخرج، تكلمت معاه. بعدها بيومين كلموني قالوا لي المخرج شايف فيك انت شخصية المدرب، تعال قابله مرة ثانية. فمنها انطلقنا من يعني وقت البري برودكشن. طبعا بسأل مين معايا
بسال مين الاولاد، ابى اشوفهم، ابى اروح اقابلهم قبل، ابى اتاكد، عارف يعني ما حتقدر تقوم بالفيلم لحالك. انت قال لي انت في 34 من 36 مشهد انفجعت. هذا كان اختيار الدور. بعد كده دخلنا في البري برودكشن. بعدين كنت تعرف على جمعية العون اعرف مركز العون لانه ابن خالتي مركز فيها. عندي ابن خاله في مركز العون، اعرف هم كيف متعايشين مع الحياه، واعرف كيف هم فيهم طيبه وفيهم هذا وفيهم همه عاليه. ف I know the feeling. Get the hell out of here. Really? You don't care about the team, do you? اللي صار اني انا بدافع عن نفسي وعن الفريق. دافع عن نفسك خالد؟ انت اسأت لنا وللنادي اساءة كبيرة، انت لازم تتحمل تصرفاتك هذه نتائجها بسبب تهورك. اوريدي عندك تجارب سابقة ناجحة وعارفة انت داخلة على ايش. ليش اخترتي دور؟ أنا صراحة دائما أشوف العاملين الأساسيين اللي يجذبوني العمل أو يعني أعتذر منه، القصة والدور اللي بيتقدم لي. وفي مرات يكون الدور شرف، يعني ضيفة شرف، لكن مرة يجذبني. فالقصة جذبتني. ذوي الهمم انك تتعامل معاهم دايركتلي، ما يكونوا ممثلين جايبهم يأدوا ادوار. هذا بالنسبه لي كان وين اور لوز. يعني لو كانوا قالوا لي احنا جايبين ناس تأدي كان حيكون مره صعب اني اطلع صراحه اخذ هذا الدور. لكن انا هدول الشباب حقيقي يعني كانوا العيله اللي جذبتنا البعض واللي ربطتنا دائما مع بعض. ياسر انه هو بطل الفيلم هذا يعني قد ايش انه ياسر كنا نتكلم زمان عن حماسه للسينما. يمكن اللي مره جذبني نقدر ننتقل من فكره القصه الى الدور هو انه ندى ما سبق اني مثلت دور يشبهها. شكلها كان مختلف. افتكر اني ساعات اني اغير شويه من شكلي عشان اروح لندى. ودحين بدأت بس ألاحظ إنه أنا مرة تخنت عشان ندى، ودحين بدأت أندم على ده الشيء، أقول أنا إيش سويت في نفسي. والله العظيم أنا يعني يعني ما بقاطع كلامك. أيوة بس على حكاية التخن قالوا لي لازم أنت حتلعب دور متقاعد، حاول تاكل كثير يعني ما تصير ما تكون رياضي. ما أنا رايح له بس هو إنه خلاص دون خلص. لا هو خلص. تعرف اللاعب أول ما يتقاعد يبدأ يأخذ منصب إداري، يبدأ يكرش شوية كرش شوية. فهمت عليه؟ فقالوا لي you have to go there، لازم تروح هناك. والمشكلة إنه أنا بصور ذا فويس، فهو المدرب يقول لي أتخن، المخرج بيقول لي gain some weight ياسر بليز. وستايلس حقي في ذا فويس شوف حياتين مختلفة. قاعد يقول لي you have to lose your 1 كيلو. أقول له 1 كيلو أنا رايح ل4 حبيبي دحين. اوكي يا شباب، شكلنا داخلين دوري ولازم نفوز، وعشان نفوز ابى اطبق كل خطة اقول لكم عليها، ابى كل شيء عندكم، مفهوم؟ نص كفاية. كيف قدرتوا تتواصلوا معاهم؟ كيف قدرتوا تبنوا هذه الكيمياء مع الأبطال نفسهم؟ الشباب هم أبطال حقيقيين. ليه؟ لأنه أولاً خليني أقول لك على الصعيد الإنساني، أنا عشت معهم 9 شهور أو أكثر من خلال التصوير، ما شفت واحد منهم غلط علي فيهم. هذول الناس الإيجابيين اللي تبي تكون حولهم دائماً. أنا حسيت في السنة هذه إنه أنا إنسان تاني، إنه أنا من جد ما في نكد، ما في مشاكل، ما في ناس لا سمح الله بتضرب في ظهرك. ما أنا 6 الصباح أصحى، 8 الليل أخلص أروح على بيتي. 14 ساعة دي ناس صافية من جوا. فأنا عشت 9 شهور ريهاب يعني خرجت من الفيلم إنسان تاني، أشوف الناس بشكل مختلف. هل هم فعلا شخصية الولد كذا ولا بيمثل؟ لا بيمثل. لا يكون الولد عادي يعني يكون عنده يعني مثلا في اللي دائما ينسى أو اللي دائما هذا هو مو شرط، هو يمكن في الحقيقة مرة سيريس. اوكي. او ممكن في الحقيقه مره يضحك، او ممكن في الحقيقه بس هم عارفين واعيين بانهم قاعدين يأدوا. هذا الكاركتر حقه الدور اللي بيقوم بتمثيله او بادائه. لا هم يبقوا نجوم سينما. نايس. هم كلهم عارفين هم يبقوا نجوم سينما، يبقوا يمثلوا بعد كده. يعني ما في صعوبة. انتوا عارفين الان كودا مرشح اوسكار، واحد الممثلين اللي مترشح للاوسكار اصم عندهم نقابة ممثلين للصم. واكيد هذول حتى الابطال ما في شيء يوقفهم. ما ليش لا؟ ما انا اعتقد افلام زي كده تديك فرصة انت كصناعة. احنا ايش يعني صناعة؟ انك تفتح فرص وابواب ما عمره الانسان كان فكر فيها بالضبط. سواء كانت موجودة في العالم بس ما هي موجودة هنا. طب هي فرصة انه يكون عندنا زي كيس ستدي نقدر نتعلم انه طب دقيقة ليش ما يكون عندنا نقابة ليهم، او يكون عندهم بطولات خلاص يدخل كفنان يعني يصير. طب ليه ايش المانع انه هو واحد منهم من جد يختار انه يكون ممثل؟ شفتوا الفيلم الاسباني قبل ما تبدأوا تصوير؟ انت ما شفته.
انا قررت ما اشوفه. ليش؟ بس شفت مشاهد، لانه انا كانت ندى بنت سعوديه، واعتقد يمكن في بعد مختلف لهذه البنت عن البنت الاسبانيه. فكنت ابغى اعرف ايش الابعاد اللي ممكن نبني عليها، لانه حيكون مره عندي مشكله اني انا بحاول اقلد احد ما هو سعودي او ما هو في بيئتي او ما هو مخطوب. يمكن تكون العلاقه مختلفه عن خطوبه. السبب اللي ما خلاك انت تشوفه ابدا؟ ما كان عندي وقت صراحه. كنت يعني بصور اوريدي، بطلع على لبنان بصور في التلفزيون، بس هذا ما يعيق انه واحد يسوي الهوم ورك حقه. ايوه زمن الاختبارات ده ولا انت تبغى العب عشان الفريق بدوني ما راح تفوزون. لو ما اعرف لك كم زي البديه كم ما جيت تعبت نفسك تكلمني. لعبت بيانو؟ اي والله لعبت بيانو وقعدت ارسم على النوتس، واسترجعت جزء من طفولتي. اوكي، سو انت كنت لعبت بيانو؟ كنت العب بيانو ايوه وانا صغيره، واسترجعت الشعور ولعبتي. ما لعبت في برفورمانس بيانو في الفيلم ولا لا؟ بس واحده بنت بتأدي. ايوه والله كان مفروض. لعبت كوره؟ لعبت كوره في الفيلم؟ لعب كثير كوره ما في الا يشوط كور. اي والله انت عارف في واحده من التمارين اللي صوروها صوروها بكاميرا من فوق، بس 360 سيركل يعني دائره، وانا في النص ولازم امشي لهم. يعني في السيناريو ياخذ انه هم بداوا يتحسنوا، فبالتالي لازم هم يمرروا الكور بطريقه صحيحه، فما ينفع يغلط واحد. خليتهم يدخلوا فيه كوبري يحاوروني ويعدوا مني كل شيء سووه، مرمطوني في الثلاث دقائق دي كلها. السؤال الأهم، يعني هذا نقول سؤال من أهم الأسئلة في هذا وما سألناه من البداية، أنت اتحادي أصلاً؟ أهلاوي صميم معروف. يعني هذا كان حوار مرة كبير في الحمد لله ما حد جاب سيرته. لا يعني في ناس في أهلاوية رسلوني خسرت جمهور له. ول أخذوه جدي. كان حوار أيام التصوير، كان حوار جدا كبير ترى. إنه في الفيلم عندك قرار إنه يا إما تعمل إنه أنت اتحادي أو أهلاوي. أنت يعني مدرب نادي الاتحاد، هل هذا القرار تم اختياره من مين؟ لا نحن كنا نحن في البداية في البري برودكشن أصلا كان طبعا كبرودكشن هاوس they approached both، يعني راحوا لهذا والاتحاد كان سباق في فتح الابواب، ساعدنا، ادانا الفاسيلتيز، رحت غرفه الملابس صورت فيها، رحت الملعب الداخلي صورت فيه في الجوهره، لبسنا ملابسهم، يعني نشكرهم. وانت كنت دور مدرب لعيبه نادي الاتحاد، يعني بالعكس شرف لي. وانا يعني انا بالنهايه جداوي عايش في هذه المدينه، احب الاهلي كثير، ولكن يعني مين ما يحب الاتحاد؟ متخلل فينا كلنا. مين ما يحب الاتحاد؟ يعني انا نص عائلتي كذا نص عائلتي كذا. اوكي، سو انت اوريدي عندك في العائله. انا هذا الحوار في كل العوائل. لا هو الحوار في كل العوائل يعني دائما، يعني هذا حوار ما ينفع ما يكون موجود. يعني هو كل عيد لازم نخسر بعض عليه ولازم نكسب بعض عليه. يعني عوائل جد زي الرياض مثلا منقسم لهلال شباب نصر. في جده اهلي واتحاد بالضبط. يعني انا والدي اتحادي صميم، والدي لعب في شباب الاتحاد. اجل ايش اللي طلعك اهلاوي؟ اخويا الكبير. انت عكسي، انا والدي اهلاوي صميم وطلعت اتحادي بس انت عارف الوضع يعني. ايوه يعني هو البيئه حقتك اللي تختلط فيها كيف. يا كوتش بالله كلمني نادي الاتحاد ياخذوني، شفت اليوم قديش قولت انا. الفيلم انعرض في السينمات الان، تشامبيونز موجود في السينمات. تشامبيونز موجود في السينما، وفي كثير ناس حيقول لك استنى لما ينزل بلاتفورم ولا شيء، ايش تقولوا لهم؟ شوفوه في السينما لانه ما يقارن. واعتقد انه كل مبدع او كل عمل ابداعي يكتمل بجمهور، ومتى تشوف حس الجمهور والجمهور يحس ببعضه في السينما فجأة حيكون في كده حس ألفة يجمعنا، حميمية مفاجئة. بالضبط، إنه كلنا فجأة اجتمعنا في لحظة my god it's unexplainable you know. it is unexplainable. لا يمكن وصفها، عشان كذا قد ما حنتكلم ما حينفع، لازم تروح السينما عشان تحس. في وانا خارج بالصدفة سبحان الله كأنه يعني انا شايل هم، قاعد اقول يا رب يعجب الناس يا رب يعجب الناس. فوانا خارج ففي واحدة يعني امرأة كبيرة في السن معاها اطفالها احفادها الظاهر هم ولا بنتها واطفال مبسوطين وزي كذا، قالت لهم والله هذا فيلم احلى من الامريكان. قالت كذا وانا سمعت فيلم احلى من الافلام الامريكيه. خلاص يا جماعه هذا الفيدباك نيو لاين. والله يا جماعه هذا الفيلم احلى من الامريكان. والله يعني زي قولت انه شكرا انكم جبتوه. نعم. فهذه امراه كبيره بالسن والاولاد مبسوطين، فهو فيلم يعني يشوفه من الصغير للكبير ويتبسط. وده احلى شيء انه عادي احنا نتفرج سينما العالم
كل حياتنا نتفرج سينما العالم، بس نبغى نتفرج سينمانا، قصصنا احنا، سينمتنا يعني. ايش اكثر من كذا؟ يس. شكرا، وبنصنعها بحب يا جماعه. شكرا جزيلا على كل الحب اللي موجود في الفيلم ده، واللي والله العظيم كان محسوس. وان شاء الله نشوفكم في اعمال رهيبه ثانيه في المستقبل مع الاثنين. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله إن شاء الله. منى عيني يا رب. معني عمل بيكم. إن شاء الله يا شكرا رب. فاطمه، شكرا ياسر، شكرا لك. وشكرا لكم جزيلا على حسن المتابعه. اي شيء اخير تبغى تقوله؟ شكرا لك بلا. شكرا لكم. سبسكرايب، لايك وشير، ودائما كونوا فيلمر. يا سلام يا سلام. لا معانا فاطمه مذاكره انا فيلمر. يلا 1 2 3 احنا الابطال. اوكي 1 2 3 احنا الابطال.